على بعض ب 12 جنيه ونص، انا ب 20 جنيه، ب 60 جنيه، طب تين جوه 17 ونص، 75 جنيه قطيفه بره وجوه 20 باشكاله كلها يا جماعه بالوانه، ده الطقم على بعضه ب 12 جنيه ونص، ده ب 10، بصوا الوان منه كتير جدا، كل ده معانا ب 10 جنيه صح، 15 جنيه، دي ب 12 جنيه ونص، دي 7 اكس موجود منه الوان كتير، ده ب 20 يا جماعه بالوانه، معاه ب 50 جنيه تصفيات صيف، ده ب 12 ونص، ده ب 25 جنيه برده يمشي، 6 على بعض ب 75 جنيه، الكبير ب 15 جنيه، طقم كلثوم ب 25 جنيه، طقم كامل رجالي ب 30 جنيه، كلها وكل ده تلبيس اللي هو المقاسات العاديه، طقم كامل ب 25 محيرات، معانا 40 جنيه طبطين جوه وبره، ده ب 12 جنيه ونص، ده ب 120 جنيه، قطيفه هاي 45 جنيه، 12 جنيه ونص، سواء حماله رفيعه او حماله عريضه ب 55 7 جنيه ونص، 7 ونص، ده ب 7 ونص، 12 جنيه ونص زي ما انتم شايفين كده، امهاتي مقاسات خاصه ب 15 جنيه كده، كل الوانه زي ما انتم شايفين اهو، كلها اقطان وكل ده معانا ب 13 جنيه، عرايس قوي يا جماعه واخده جوبير كده والوانها كده 60 يعني ب 12 جنيه ونص، ده ب 12 جنيه ونص، في تشكيله برده حلوه جدا من الاندرات الحرير ب 10 جنيه، ده اللي هو الكرسي من فوق ب 40 جنيه تمام، حاجه زي كده ب 11 جنيه، دي برده ب 55 يعني ب 15 جنيه، ده ب 12 جنيه ونص. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. النهارده عند فتحه خير الاسعار بادئه من 7 جنيه ونص، دخل حريمي ورجالي واطفالي، دفايات وعبايات وترنجات، تابعوا الفيديو للنهايه، ما تخليش عليا بلايك وشير، بحبكم في الله، ويلا بينا نشوف عروضنا النهارده. ازيك يا ابو مؤمن؟ هنبدا بايه النهارده؟ الحمد لله. طقم داخل يا جماعه، ده اطفال، ده اطفال، من كام لكام؟ قلنا عامل كام ده؟ ده عامل 12 ونص يا ام مكرم. طيب تمام، بصوا ده هيبقى ب 12 جنيه ونص. ده الدسته فيها 6 و6 تمام 75 جنيه. بس هياخدوا بالقطع عادي الطقم على بعضه ب 12 جنيه ونص. 12 ونص. تمام، من سن كام لكام يا ابو مؤمن؟ بص يا ام مكرم في حاجه كده عامله الدسته 105 17 ونص. 17 ونص، الثاني الصغير ده 12 ونص، ده 17 ونص. 17 ونص. تمام، الدسته بكام قلنا؟ الدسته ده 105 والدسته ده ب 75. تمام. تاني والقطع. اه ده حمل ده الطقم على بعضه ب 12 جنيه ونص يعني يعتبر ده ب 6 وده ب 6 6 وربع و 6 وربع حاجه بسيطه كده يعني تمام احنا اللي هيجي قدامنا بقى واحنا ماشيين كده معانا برده فانيلات دي فرداني دي فرداني ب 12 ونص دي ب 12 جنيه ونص دي فرداني يا جماعه ب 12 ونص مقاس واحد ولا مقاسات؟ لا مقاس واحد مقاس واحد اللي هي تلبس ايه؟ خمس ست سنين ست سبع سنين تمام لاني مكه خمسه فدي كبيره عليها شويه تمام في ايه تاني معانا؟ ده طقم برده اولادي طقم مواطن كده بصوا ده طقم اولادي عامل كام ده؟ ده عامل 20 ده ب 20 جنيه طقم اولادي كامل عامل معانا 20 جنيه تمام ده ب 20 يا جماعه بالوانه 6 الوان برده مقاسات ولا مقاس واحد؟ لا ده مقاس واحد في اكبر وفي اصغر اه بس بسعر تاني تمام البوكسر زي كده عامله 12 ونص ده ب 12 جنيه ونص البوكسر ده ب 12 ونص تسلم ايدك الوان برده متاحه هنا الميزه هنا يا جماعه بتاخده بالقطع عادي تمام عشان في ناس ما بتديش غير ستات لا هنا بتاخده قطع عادي قطاعي اندر بنات زي كده اندر بنات العلبه عامله 75 ده بالعلبه ولا بالقطعه؟ لا بالعلبه بيطلع 6 على بعض 6 على بعض ب 75 جنيه تمام ب 12 ونص القطعه ده بناتي بس بيطلعوا 6 على بعض تمام ده طقم رجالي ام مكه ده طقم رجالي برضه عامل كام ده يا ابو مؤمن؟ عامل 30 ب 30 جنيه طقم رجالي 80 فيها 6 و6 تمام طب افرضوا لنا مقاسه كام ده؟ يلبس قد ايه؟ ده رجالي ده رجالي ب 30 جنيه يا جماعه طقم كامل رجالي ب 30 جنيه تمام مقاسات برضه كل مقاس بسعر في المقاس ده كده 25 ده يعتبر محيرات شبابي محيرات بصوا ده المحيرات بتاعه يا جماعه ب 25 جنيه 25 طقم كامل ب 25 محيرات تمام يلبس اللي هو من 14 ل 16 سنه يلبس تمام ماشي بوكسر زي كده بوكسر زي كده 12 ونص ده ب 12 جنيه ونص ده بوكسر بناتي برضه ب 12 ونص بس الخامه تحفه حلو قوي قوي في الصغير بتاعه زي كده تمام ب 120 ب 10 جنيه ب 10 جنيه ده الصغير بتاعه يا جماعه ب 10 جنيه بناتي بوكسر برده ب 10 ياخدوه بالقطع عادي تمام ده بالقطع عادي تمام وعندنا البوكسرات الحريمي اللي زي كده عامله كام دي يا ابو مؤمن؟ 9 اكس عامل 180 ده 9 اكس ب 180 جنيه 15 ده يعني ب 15 ده 9 اكس ب 15 جنيه يا جماعه والبوكسر اللي زي كده ده 7 اكس عامل 180 ده 7 اكس بصوا 7 اكس اهو يا جماعه ده ب 180 جنيه ده 7 اكس موجود منه الوان كتير يعني ب 15 صح؟ ده ب 15 جنيه بصوا اهو يا جماعه بصوا ده ب 15 جنيه طب واللي زي كده؟ ده ب 150 ده يعني بكام؟ ب 12 جنيه ونص ده اللي هو هيلبس زي 2 اكس وكل ده تمام ب 12 جنيه ونص زي ما انتم شايفين كده وبالقطع عادي ب 12 ونص وده 160 يعني 13 ب 13 جنيه يعني ده كده بكل الوانه زي ما انتم شايفين اهو كلها اقطان وكل ده معانا ب 13 جنيه والشعيرات ده 150 12 ونص ده برده ب 12 ونص بس ده المقاس اللي يلبس 85 ده 3 اكس 3 اكس قلنا بكام؟
150 يعني ب 12 جنيه ونص. ده ب 12 جنيه ونص زي ما انتم شايفين بكل الوان وشعيرات ب 12 جنيه ونص. 120 تمام يعني ب 10 جنيه. 10 جنيه ده ب 10 جنيه. اه طن يا جماعه يلبس بناتي محيرات ب 10 جنيه. حلو قوي. والمموه ده ب 130. ده ب 130 يعني ب 11. ده ب 11 جنيه حاجه زي كده. ب 11 جنيه بكل اشكالها يا جماعه والوانها عامله معانا 11 جنيه. 130 11 برضو. ده برضو ب 11 جنيه. ده اللي هي المقاسات العاديه اللي هي لحد 2 اكس كده. 2 اكس ده 2 اكس ب 11 جنيه زي ما انتم شايفين اشكاله كتير على 11 جنيه. تمام. في حاجه كده 120 يعني ب 10 جنيه. 10 جنيه ده ب 10. بصوا الوان منه كتير جدا. كل ده معانا ب 10 جنيه زي ما انتم شايفين ب 10 جنيه. لبس معانا 2 اكس زي كده ب 10 جنيه. طول ما انتم ماشيين كده هتلاقوا حاجات كتير ما شاء الله اللهم بارك موجوده في المكان. في ايه تاني معانا؟ الرجالي عامل كام؟ 180 15 جنيه يعني ب 15 جنيه. ده غلي شويه. غلي شويه صح؟ كان ب 12 ونص. كان ب 12 ونص يبقى ب 15 دلوقتي. في المقاس ده وفي المقاس اللي اكبر منه. نفس السعر كله؟ نفس السعر. ده برده يا جماعه المقاس الكبير ب 15 جنيه. ده ب 12 تمام. 15 ب 15 جنيه. 15 جنيه. ثلاث الوان. ثلاث الوان اللي هو اللون ده والزهري والاحمر. والاحمر تمام ثلاث الوان. في حاجه كده قطن. تمام. عامله 180 ده محيرات. ده محيرات ده صح؟ 15 جنيه. 15 تمام. يلبس يا جماعه من 14 ل 16 سنه كده. في المقاس الكبير بتاعه؟ المقاس الكبير 240. 240 يعني؟ 20 جنيه. ب 20 جنيه. المقاس ده المقاس الكبير يا جماعه ب 20 جنيه. يلبس زي ايه؟ 4 5 اكس؟ يلبس 4 اكس ده. يلبس 4 اكس صح؟ تمام. يلبس يا امي. يلبس معانا 4 اكس. تمام. بصوا معانا ده برده دي لوحدها كده. ده مثل واحده مماكه. عامل كام قلنا؟ بس 90. يعني ب 7 جنيه ونص. 7 ونص. ده ب 7 ونص يا جماعه. بألوان. باشكاله كلها والوان ومقاسات برده ب 7 ونص لانه كله مش مقاس واحد. بألوان. ب 7 جنيه ونص. تمام. في تشكيله برده حلوه جدا من الاندرات الحريمي. ده هيبقى عامل 25 يا ابو مومن. ده 300 ممكن. ده 300 ب 25 جنيه. بصوا بكل الوان يا جماعه ب 25 جنيه. ومعانا برده اللي هو ده نفس السعر برده. بصوا كده. ده برده ب 25 باشكاله كلها يا جماعه بالوانه 25 وهتاخدوه قطعي نفس السعر. حاجه زي كده برده. 25 جنيه اشكال كلها وكل ده تلبيس اللي هو المقاسات العاديه 25 جنيه. تمام. عليكم السلام. في حاجه زي كده برده كل ده معانا ب 25 جنيه زي ما انتم شايفين اشكال كتير. عليكم السلام. كل ده ب 25. في معانا اللي زي كده برده. ده برده 25. 25 كله 25. كل ده معانا 25 جنيه حتى المشحم منه. طب وده نفس السعر ولا اكتر؟ لا نفس السعر. اكتر ولا نفس السعر؟ ونفس يعني ده برده 25 جنيه. نفس السعر ممكن طبيعي الكنبه كل ده 25. بصوا معانا حبايبنا ما رضاش يزعلوا. بصوا كل ده ب 25 واللي هيجي ياخد قطاعي بنفس السعر يا جماعه. تمام. كله 25 من عدد ده. ده 360 عامل 30. ده اللي هو المقاس الكبير ده ب 30 جنيه. 360 عامل 30. ده ب 30 جنيه يا جماعه. الوانه كلها متاحه برده زي ما انتم شايفين كل الوانه اهي ب 30. وده 480 عامله 40 جنيه. ده ب 40 جنيه ده اللي هو الكرسي من فوق. ده ب 40 جنيه ألوان. تمام. في تشكيله كبيره جدا موجوده. والحبل ده عامل كام؟ ده ب 325. ده ب 25 جنيه برده يمشي معاكوا عرايس. في البوكسرات القطن دي بتبقى تحفه. دي سعرها كام؟ 25. بصوا كده اهو معانا ده برده هيبقى ب 25 جنيه. 25 زي ما انتم شايفين اشكال كتير جدا بس عشان ما اطولش عليكم الفيديو. في البادي الدباغ ده. الدباغ الدباغ حاجه محترمه. عامل 480 عامل 40 جنيه. اي بادي دباغ ب 40؟ حمال رفيعه وحمال عريضه. ب 40 ها؟ ب 40. ده الدباغ يا جماعه ب 40 سواء حماله رفيعه او حماله عريضه. بربعين. عامل معانا 40. ده برده 40. 40 كل ده 40. اي حاجه الدباغ من هنا تبقى عامله معانا 40 جنيه. تمام. والبراهات اسعار ايه؟ البراهات تبدا من 40 جنيه لحد 60. ايه اللي ب 60 وايه اللي ب 40؟ بصوا البراهات برده اسعارها هنا برده موحده وهتاخدها بالقطعه. 480 مونيكا يعني دي بكام؟ ب 40. ب 40 دي اللي هي المونيكا يا جماعه ب 40 جنيه. الشكلين دول ب 40 ودي 550 يعني ب 55. 55 جنيه. تمام. 60 دي ب 60 الرضاعه اللي هي اللي بتتفتح بكوبشه من قدام عشان الرضاعه يا جماعه. تمام. الستاره خاص. الستاره خاص 60 ب 60 جنيه. ستاره خاص. الكب المبطن تمام عامل كام المبطن؟ 55. المبطن ده يا جماعه ب 55 جنيه واخد من هنا جوبير برده. 55. البوشات دي 55. دي برده ب 55 عرايس قوي يا جماعه واخده جوبير كده والوانها حلوه. وكل ده ب 55 جنيه. تمام. 55. 55 ده بوش اب حديد يا جماعه ب 55 جنيه شكلها تحفه دي برده 55. تمام. واللي هي دي 55. دي برده ب 55 جنيه. طب والله حلوه. والستاره العادي 55 كله 55. دي برده 55. تمام.
بصوا كده معانا، ودي الغطس دي 55 برضه، دي برضه ب 55 الواننا كلها متاحه زي ما انتم شايفين. والسبورت 45، ده 45، ده السبورت العادي كده ب 45 جنيه، حلو قوي. في وده في القب العادي، ده القب العادي عامل كام؟ عامل 448 جنيه، ده ب 40 جنيه، ده القب اللي هو الوسط يا جماعه ب 40 جنيه تمام. والشريطه الامهاتي ده عامل 15 جنيه و80، ده ب 15 جنيه، ده مقاسات خاصه 180، يعني ده ب 15 جنيه امهاتي مقاسات خاصه ب 15 جنيه، الوان منه واشكال كتير، كل مقاس واحد يلبس كام ايه كده؟ 5 اكس و3 اكس، 3 و5 اكس نفس السعر ب 15 جنيه تمام. معانا برضو دفايات الاطفال مقاسات، دي مبطنه يا ماما، دي طبطين جوه وبره عامله كام؟ دي عامله 60، دي ب 60 جنيه طبطين جوه وبره يا جماعه ب 60 جنيه. بصوا معانا الدفايه من جوه بطنه، والبنطلون برضو ومقاسات برضو يا ابو مؤمن، 9 مقاسات من اول كام لكام مقاس؟ من اول سنتين لحد 12 سنه كده 4. والمقاس بيزيد كام؟ هوريهولك اهو، بص ده المقاس الصغير خالص، ده اول مقاس عامل 40 جنيه، ب 40 جنيه المقاس الصغير عامل معانا 40 جنيه طبطين جوه وبره تمام. كل ما نطلع مقاس بيزيد ايه؟ بيزيد 5 جنيه طبعا. كل مقاس بيزيد 5 جنيه يا جماعه تمام. وشايفه ترنجات معانا المره دي، بصوا البنطلون بتاعه هاتوا لنا معلش يا ابو مؤمن، بصوا الجمال ده، ده قطيفه برده يا جماعه، عامل كام الترنج ده؟ ده برده ب 60 جنيه الترنج ده، 60 حلو قوي، ده يمشي معانا 6 شهور يلبس 6. والكحلي ده عامل كام؟ هوريهولك هنشوفه ده معانا برده، لا انت جايب شويه ترنجات حلوه يا ابو مؤمن. وبصوا يا جماعه حريمي طابطين جوه وبره، دي مبطنه بره وجوه، عامله كام دي برده؟ ده 120، ده ب 120 جنيه طابطين جوه وبره بالوان ومقاس واحد ولا مقاسات؟ لا مقاسات. لحد كام؟ لحد 3 اكس، لحد 3 اكس تمام. 6 الوان، 6 الوان متاحين. والترنج الكحلي ده، ده تلبسه ايه؟ صغير برده مش حريمي، يعني يلبس ايه؟ 4 سنين؟ يلبس 4 سنين، 3 4 سنين. عامل كام ده برده؟ ده عامل 75، ده 75 والله حلو. في مقاسات منه ولا ايه؟ الوانه في مقاسات؟ في مقاسات ب 75 جنيه قطيفه بره وجوه، مقاساته لحد كام؟ لحد 9 سنين 10، لحد 9 10 سنين بالوانه برده، بالوانه تمام. وعايز اقول لكم الدفايات في منها كميات، والترنجات في منها كميات كتير زي ما انتم شايفين. معانا بقى الحاجات اللي بتتلبس تحت الهدوم كده 12 ونص، ده 150، ده ب 12 جنيه ونص مقاسات برضه، بيزيد في المقاس ولا هو السعر؟ ده بيزيد في المقاس لحد 200 لحد 300 جنيه. كل مقاس بيزيد قد ايه في القطعه؟ 5 جنيه، 5 جنيه في القطعه. طب عايز اقول لكم في تشكيل كبير جدا، وفي عبايات الدفايات نزلت برضه معانا ولا لسه الرجالي؟ الدفايات اللي جايه الاسبوع الجاي، الاسبوع الجاي ان شاء الله تمام. جت حريمي زي كده، الجمال ده 3 قطع 250، 250 ده 3 قطع يا جماعه، 3 قطع اندر شيرت والجاكيت والبنطلون 250، بس انت جايب شغل غالي المره دي وعالي قوي، 225 225 ده خامات حلوه قوي يا جماعه، 225 دخلنا بيتي كتير المره دي، 250 ده مصنع لايك، ده 3 قطع ولا قطعتين؟ ده قطعتين تمام. الكاش قطيفه بالروب بتاعه، ده اللايك يا جماعه تمام. موديلات كتير، بصوا ده برده معانا، ده 3 قطع برده، ده برضه ب 250 مع روب قصير والبيجامه كامله تمام. اشكال وموديلات كتير. عملناش تليجرام احنا يا ابو مؤمن صح؟ لا واتس بس، واتس بس يا جماعه، ما عندناش تليجرام للاسف، عشان الناس اللي بتسال على التليجرام احنا عندنا واتس، اللي حابب يتواصل او يبعت اي سكرين لاي حاجه. عبايه قطيفه عامله كام القمر دي؟ الكابيشو عامله 235، 235 مقاسات ولا مقاس واحد؟ لا دي مقاس واحد، مقاس واحد. تلبس معانا يا جماعه عرايس للامانه، هي بتاخد لقرة وضع جسم بس لما بيحبش الحاجه تلزق عليه فهي تلبس عرايس، الوانها كلها تمام، الوانها متاحه. بصوا معانا برده سويتشيرتات زي كده، حريمي ده سويتشيرت بس، ده مبطن ده يا جماعه اللي هو البندكس طبطين قطيفه، ده 120، ده ب 120، ده بندكس طبطين قطيفه يا جماعه ب 120، الوان واشكال، هو ده موديل موديلات مختلفه بس مقاس واحد، مقاس واحد كله تمام. موجود 5 الوان بموديلاتهم وكله بندكس طبطين قطيفه، قلنا ب 100 وكام؟ 120، 120 تمام. دي دفايه، دفايه زي كده اربع قطع، اربع قطع 90 جنيه، بس عايز اقول لك انت جايب شغل عالي المره دي، حلو قوي. دي ب 90 اربع قطع، هات لي بقى الكابيشو كده حلو قوي، والطاغية تمام، ده 5 قطع يا ابو مؤمن ولا ايه؟ لا ده حته، اربع حته زياده تمام حلو. قلنا بكام؟ 90، 90 جنيه، ب 90 جنيه يا جماعه اربع قطع، اللون ده بس، اللون ده بس يا جماعه تمام. بصوا برده معانا عبايات قطيفه حلو قوي قوي، دي اللي هي الهايد يا جماعه، دي 120، دي ب 120 جنيه قطيفه هايد عليها كل فين، دي ب 120، اللون ده وفي اللون ده، اللون ده وده، هي مقاس واحد، مقاس واحد، تلبس يا جماعه اكس لارج 2 اكس، عامله معانا 120، 120 تمام تمام. دي تصفيات صيفي بقى، دي تصفيات صيفي تمام تمام.
ب 40 جنيه. دي ب 40 جنيه. طب والله حلو قوي، نص كم ب 40 جنيه. دي تصفيات يا جماعه. تصفيات برضو. تصفيات برضو. دي برضه هتبقى بكام؟ 50. ب 50، الكم ب 50 والنص ب 40 جنيه. بألوانها. بألوانها. هي موديلات والوان صح ولا هو موديلات والوان؟ بصوا دي برضه يا جماعه ب 50 جنيه تصفيات صيفي بكم ب 50 تمام. في بناطيل بصوا. ده حريمي ده. يلبس برضه قطيفه حلو قوي قوي. عايز اقول لكم تحفه. كام ده؟ ده عامله 720، عامل 60 جنيه. ده ب 60 جنيه، ده بنطلون قطيفه يا جماعه حريمي. ثلاث مقاسات. افردوا لنا معلش كده. من اكس واكسلارج. يعني من اكس لحد 3 اكس وعامل معانا كامل القطعه 60 جنيه. عايز اقول لكم تحفه، احلى من بناطيل البيجامات كمان، لاني تلبيسه واسع وخامته حلو قوي قوي. لا ومشكل كمان. ست الوان. تمام تسلم ايدك. دي كلها مقاسات. كل دي مقاسات وبالوان وكشميرات وبينك والوان تانية كتير. واللي فوق دي اللي الكل بيسال عنها على طول دي. دي الحته ام بلاش. 90 جنيه. يعني القطعه بكام؟ 7.5. 7.5 معلش هتفردها لنا يا ابو مؤمن. انا مش عارفه افردها. بصوا دي هتبقى ب 7.5 جنيه مقاسات برضه. 7.5 تمام تسلم ايدك. انا عايز اقول لك بتدفي قوي. كويس. تمام. بص معانا الدفايات برضو اطفال عامله كام دي برضو؟ طقم كلسون ب 25. طقم كلسون ب 25 جنيه. الطقم كامل. الطقم كامل. الطقم كامل ب 25 تمام. مقاسات ولا؟ لا المقاس ده ب 30 جنيه. يعني المقاس بيزيد شويه. بص المقاس الاكبر ده يبقى معانا ب 30 جنيه. 30 جنيه. حلو قوي قوي. تمام. تمام. البجوات الكارينه زي كده؟ البجوات الكارينه موجوده. 360. يعني القطعه؟ 30. ب 30 هتاخدوا بالقطعه عادي يا جماعه. وبيذكر لكم بس سعر الجمله كمان. ده على الجوبيات ده بتاع العرايس. تمام. عامل 30 جنيه برضه. ب 30 جنيه برضه بتاع العرايس يا جماعه. ست الوان. ست الوان موجودين منه. البرتقال ده برموده. تمام برموده ده. عامل 20 جنيه. ده ب 20، بصوا كده ده معانا ب 20 جنيه. 20 جنيه. تسلم ايدك. تمام. الوان. في شغل لسه جاي برضه هنعرض لكم منه كام حته كده. ده لسه جاي دلوقتي. عامل كام الترنج ده؟ ده عامل 200 جنيه. ده ب 200 جنيه، ده قطيفه يا جماعه ب 200 جنيه. بالوانه. الوانه كلها متاحه. اربع موديلات. يعني بصوا الكشمير وال اربع موديلات. اربع موديلات موجودين منه وكله على 200 جنيه. نفس السعر. تمام، تعبتك معايا يا استاذ نصر. الله يخليك، احنا النهارده موجودين فين؟ عند فتحه خير، العنوان بالتفصيل، هينزل لكم الصور حالا، هسيب لكم ارقام للتواصل، للاسف ما فيش لينك تليجرام، بحبكم في الله، ما تنسونيش في دعوه حلوه في التعليقات، واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. هنيجي بقى للعنوان، انا بصور لكم من قلب عمارة بزرعة، ده اقرب فيو اعرف اوريكم فيه الشارع والعلامات المميزة اللي توديكم لحد هناك. احنا واقفين دلوقتي في وش جراج العتبة على طول، قدامنا ده فتحة خير وحامل المسك، والشارع اللي في الوسط ده على طول بنخرج منه من محطة مترو العتبة، يعني هتركبوا من اي محطة مترو وتنزلوا محطة مترو العتبة، هتخرجوا من الشارع اللي جنب الجراج وكمان جنبه من اليمة التانية، يعني هيبقى على يمينكم المسرح القومي اللي هعمل لكم عليه زوم زي ما انتم شايفين كده، ده المسرح القومي. اول ما هتخرجوا على طول من الشارع بتاع محطة المترو هتلاقوا المسرح القومي ده على يمينكم، والجراج هنا على شمالكم، معايا عندنا حامل المسك وفتحة خير. بصوا زي ما انتم شايفين كده، احنا العمارة اللي في وشها على طول، ولو وقفتوا هنا وسألتوا كمان فين عمارة بزرعة هيقولوا لكم على طول، مشهورة جدا ومعروفة هناك. هنطلع فيها بقى للدور الاول علوي زي ما انتم شايفين، ده بقى كل شغل ابو مؤمن، عنده لانجري وعنده بيتي، عنده كمان الدخلي من اول بيبيهات لحد السن المحير ولادي وبناتي، وعنده الدخل الحريمي لحد البيك سايز، عنده الرجالي، عنده طقم الكلاسين، الفانيلات، كل اللي انتم محتاجينه هتلاقوه موجود هناك، وكمان هيديكوا قطاعي سعر جمله، هتاخدوا بالقطعه والشحن لاي مكان من اي عدد انتوا عايزينه. ما تنسوش بقى لايك كتير للفيديو ده، واشوفكم على خير في جوله جديده ان شاء الله.